مساء الخير، شلونكم؟ شلون الصحة؟ طبعا رايح للتمرين، بس الجو بارد وشوية صدري بي يعني عندي شحطة بالبلعوم، ما بيكم بس العافية. فالبس هذه اخليها على رقبتي، خاصة هذه تدفي الرقبة وتدفي النفس. فشفت عليه فرق كلش حلو، من واحد يتمرض يغطي حلقة بهاية ورقبته يشوف فرق كلش حلو. وبالشتا دائما البسها، تنباع بالديكاتلون. شوفوا الهرة من الشباك تقول لا تنسون اللايك واشتركوا بالقناة اذا ما مشتركين. مخبلة هاي، صدق مخبلة، بس تونس على اخبارها. صباح الخير، جمعة مباركة علينا وعليكم، عليكم وعلينا. طبعا هسه حاليا راح ينزل فيديو على قناة اليوتيوب، الفيديو كلش حلو، تخييم، متابعة ممتعة، وروحوا شوفوا عبود ايش جاب من فعاليات جديدة وش دا يسوي. تحياتي لكم. والفيديو هسه ما دام شفت هذا ال story راح ينزل الفيديو، لان هسه قبل مباشرة راح انزله. تحياتي. ترى مو بس انتم تشوفون الفيديو، والله انا ما اشوفه. طبعا شباب حاط هاي الكشنه حتى الفاس ما يعبر على القاع، لان من الفاس يطخ القاع يخرب. اي والله عم صدق يحكي هذا يخرب. قهوة وتمر. هذا شو يسمونه؟ وهنا عبد الله جاي يسوي شاي ابو الهيل. دارسين. دارسين النوب حار. شنو شباب؟ اي. نوب نحط شاي. شاي وكومة هيل. والله عاشت ايدك. وخر الهيل زايد. والله هاي اربع هيلات صارت، ما يخالف. احب الهيل اني. كفو. والشاي لازم ثقيل. معدل شاي مال العرب. هذا عيني اللي يخبل. عاشت ايدك. والله شباب هذا اليوم ما ينسي، فد يوم حلو كان، هم كلش حلو، اللي ما شايفه خسران. اجواء عالمية. هذا رتل مال بشوش فات من يمي.